الرحمن الرحيم. صباح الخير يا كويت. معانا المهندس يعقوب السبع، بدأ بعمل مشروعه الخفيف، تركيب وتثبيط وتصنيع بيوت العشش الحمام. كما تشاهدون الآن هذا طبعا منزل لطيور الحب في مدينة سيهات الحبيبة. كم تقدر تسوي حبيبي يعقوب في اليوم؟ كم بيت؟ ما شاء الله. وهذه العدة المتواضعة من مشارة، من دريلات، من نعم. وهذه العدد هنا ما شاء الله ورشة صغيرة ولكن متواضعة جدا جدا. فمن يريد أن يشتري من أخوي يعقوب السبع بيوت لطيور الحب موجودة عندنا. وهذه بعض النماذج الجيدة. تاخذ البيض مع المغناطيس. صوركم علي السبع، حي الكويت، منزل اخوي يعقوب السبع. شكرا.